كساب معروف على المنطقة الشرقية، لا راس بنيين، لا راس بحال هادو. إيوا حنا نبيعوا الكساب، بحال هاد النوع نبيعوا الكساب، هذا كنشدوه حتى يوصل لنتاع 18 شهر ويفوت في اللجنة ويعطيو البرومي الدوزيام التروازيام سوبير، ونبيعوا الكساب اللي مخرطين معانا، واحد يدي واحد واحد يدي جوج واحد يدي. إيوا العيد واش نقول لك، الناس باكية شوية، الغلا كاين، ونشوف واش يدير الله، شوف واش يدير ربي. إيوا استفدنا، اللي خدم راه استفد شوية، واللي ما خدمش راه كاين المقل، المقل شوية. الجفاف خلاص، المنطقة الشرقية ما بقاش عندها، إلا زاد هذا العام غسل يدك على الشرق، غيوجدوا لهم المسحة والبالة والراطب ويجيو هنا للغرب يخدموا، ما كان ما يديروا. ماشي تكرفيس هذا، الناس راه في الموت، راه بنادم راه يموت، ماشي عاد كتيبة. غير اللي كان عنده شي شوية ما تاعو شوية راه شاد هاد الشويهات، طريفوا كانوا، ما اللي كانت عنده 100 بقات لها 20، واللي كانت عندها 20 مشات، واللي كانت عندها 50 مشات، واللي كان عندها ناخذوا الدعم، ولكن الدعم ما يجيش نيشان، الدعم ما... طريقة ما نعرف، ما نعرف، ما نعرفوش واش راه يخلط ذاك الزرع. وكاين ثاني مضرور الكساب من واحد الجهة، اللي ما عنده كسيبة يدي الزرع، والكساب بحالو بحال هذاك اللي غير. واش نقول لك، هادو ياكلوا جوج كيلو وياكلوا بارا فصة، جوج كيلو شكون يدير لها 200 فرنك، 200 فرنك شحال؟ 40 جوج كيلو 80 دورو 8000، كيقول لها قريب 15000. ويحيى الملك والله يشافيه، هو راه مبرهن مع هذا الكتساب وهذا، ولكن الناس الاخرى ما نعرفها ودي، ما نقدرش نقول الداده ولا الداده، ولكن فيه شويه نتاع تدخيله. يراعوا الكساب بعين الاعتبار، الكساب راه ما بقاش، وهذا الدعم اللي خصو يكون واصل، يكون واصل للكساب. واش الا وصلت منا شي حاجه غادي يبقى يدي منها الجرناط والحمال والكساب، ما يصحش. هذه السلاله سلاله بني قيل من منذ الزمان، هذه هي السلالة اللي ممكن وراثية من منذ الزمان من آباء الجد، ورحنا متقاتلين معها، ولكن تقلصت الحوايج اليوم، ممكن تقلصها الجفاف، الجفاف مضاطر عندنا بزاف من 2019، ممكن ما طاحتش عندنا الشتاء، وممكن تقلصت الحوايج بزاف. وهاد السلالة اللي رحنا متكيفين معها من منذ الزمان من آباء الجد، وممكن بغينا نمدوا يدينا عطاوها شي مشاريع، ولكن ممكن مازال ما كافياش هاد المشاريع، ممكن اللي عطاوها ممكن بغينا الدولة تمد يديها مع هاد الكسابة اللي ممكن نقولها سلالة، سلالة بني قيل لا راس ديالنا هي الدغمة منذ الزمان، والله الوطن الملك.